شو تعمل هذا الثاني. هي هذا هو، هذا هو، لا بلا هذا هو حاط كمامة، شايفة؟ هذا جاي قاصد. اشمعنى عند محلنا؟ شو عم يسوي هلا؟ مجرب الجرار. عم بجرب الجرار. بس كيف فات تحت الجرار هو؟ هذا بس؟ هذا مرة براد، هاي ورا برادي برا، شايفة؟ من ورا البراد، شايفة؟ عم دفع بالجرار بده يزلق حاله. ديك البراد زاح براد شوي. بس كيف فات تحت الجرار هيك؟ زلق حاله زلق. زلق حاله زلق. يعني لو انك مسكر الازاز ما كان خليكي معي، خلينا نشوف. فات بعده، بعده عم يفوت مش هيك؟ بعده عم بزلق حاله. خليكي نشوف. فات مش هيك؟ ايه. خليكي هو من تحت الجرار عم بفوت، شايفة؟ من تحت الجرار عم بفوت. بس هو حط الكمامة وطاقية عشان ما يبينش. هلا بنشوف. طلع كيف فكرة عارف القصة كلها عندنا بالمحل. اسمع شوي. هلا هون هو فات. شايفة؟ حاطط طاقية صح؟ هو حط طاقية وكمامة. طلع كاميرا، في كاميرا او لا؟ ما تحكي، هي فات. طيب. اها، فات على جرور دغري عندي. فات على جروري دغري، مزبوط؟ مبين جروري شوي. وهذا جروري ثاني تحت. عم بدور هون. اخذش التليفونات حتى. عم بدور على مفتاح. هذا كيس الدخان. اخذت عون خبز كمان. عون خبز اخذهم كراتين. سامعة؟ كيس اسود. وكيس اسود هلا شو زبطه. هون جرب اياه، هون شايفة؟ هاي اللي عندك خشب. ما فين الشي هدول؟ هاي فات هو عم يطلع الجرور، عم يطلع هون، معوش ضوء كأنه. لبس كفوف. عندي نعرف مشان الله وجهه مغطى. نشوف. ما تقول شيء.